Networking، دويت message كان pour les étudiants، كيفاش تجمع l'expérience وانت باقي كتقرا. Donc دويت على l'importance ديال parascolaire، ضروري ال parascolaire، parascolaire، وخصوصا الناس اللي كيقراو في la fac، زعما les écoles كبار. انا عارف la culture عندهم، هاد الهضرة اللي غنقولوا ما عارفينها، vu que انا قريت في la fac. C'est de la chance، انا صراحة c'est de la chance انني تلاقيت مع ناس اللي في هذيك الوقيته دخلوني للعالم ديال ال parascolaire بدقه. ديك الساعة بديت في ال GLM Enactus وال GLM على وجه الخصوص. بديت في العالم ديال ال parascolaire واكتشفت بزاف ديال اللعيبات، des compétitions هذا، وهذا c'est de la chance، زعما كما كنت نقدر نتلاقى معاهم كما كنت نقدر ما نتلاقاش معاهم، حيت وحتى الفضول، حيت كانوا في la fac ملي كانوا كيديروا هذوك les stands، في اي stand كيكون داير كنت كنمشي كنسول هادشي ديالاش، وهاد اللعيبة ديال كنسول هادشي ديالاش خلاتني نعرف الوجود ديال هذا العالم. كاين اللي ما عارفش، كاين اللي كيشوف داك الشيء ولكن ما عارفش، ما عندوش فكرة ديال هذاك الشيء شنو فيه. مثلا كتدخل la fac كيبان لك stand، ما كتمزكش ليك، تمشي كتحرك. Mais ال parascolaire ضروري حيت les compétences مزيانين و le savoir-faire مزيان، دويت عليها البارح، ولكن savoir le savoir-faire واحد 50% ولا 40% كاع. Les compétences اللي كتعلم في ال parascolaire، ال soft skills اللي كيولوا عندك بسبب كيكملوا لك ديك 100% grâce ال parascolaire، كتعزز le savoir-faire، داكشي كامل كتحطو en action في la pratique. Le savoir-être، كتفورجي ال personnalité ديالك. Le savoir-vivre، حيت كتلاقى مع بزاف ديال الناس، بزاف ديال المخوخه، بزاف ديال les styles de vie، بزاف ديال الثقافات في وسط المغرب وحتى برا المغرب، حيت بسبب هادشي كتلاقى مع بنادم على l'échelle internationale، اللي كيخليك كتعزز le savoir-vivre ديالك، كتنفتح. ربيعه، dédicace my old friend GLM، yes، بسبابه والله كنقولها وكنعاودها، كنقولها وكنعاودها. GLM لها فضل كبير، فضل كبير جدا بزاف ديال الحوايج اللي كنديرهم دابا، même الخدمه، وقلتها البارح، قلتها البارح. Le savoir-être، le savoir-vivre و savoir évoluer. حيت علاش؟ كما قلت حمزه، ça va؟ كلشي بخير؟ Le savoir-vivre، حيت ملي كتلاقى مع بزاف ديال الناس وكتبارطاجيو مع بعضياتكم les activités اللي كيداروا، تقدر انت مثلا انا جيت بارطاجيت معاك شنو كندير مثلا في وسط السيمانة ولا في ال week-end، نقول لك انا مثلا كنمشي كنشطح ولا كنمشي ندير l'escrime ولا كنمشي كندير واحد l'activité اللي انت ما كديرهاش. انت كتقول لي كنمشي كنلعب كره، واحد كيقول لي كنمشي كنخرج، واحد كيمشي كيغني، كيكون واحد le partage. كاع دوك les activités كيداروا في السيمانة ولا في الشهر ولا في ما عرفتش فين، الا كنتي انت كدير شي حاجة وعاودتي ليا عليها ولا ما كنديرهاش، كنمشي نجرب. وكيجي نجرب توشيه، وراه واقيلا راه كيمشيو يديروا كارت في بن سليمان، نجي نمشي لبن سليمان. واحد يقول لك راه كندير ال randonnée، نطلع ندير ال randonnée. واحد يقول لك كنمشي كنشطح، تقول لي كيفاش اش كتشطح؟ كنشطح الصالصه، نمشي نشطح. كتبقى كتنفتح على les activités كيديروا الناس الاخرين، وهذا الشيء، هذا الانفتاح كيعزز لك le savoir-vivre et le savoir évoluer. الناس اللي عندهم growth mindset، علاش؟ حيت ملي كتلاقى في هذاك le réseau اللي كتكون بسبب ال parascolaire، كتلاقى مع عباد الله، كتلاقى مع بزاف ديال الناس في les compétences، كتلقى اللي احسن منك واللي قل منك. Donc انت كتعرف راسك فين واقف انت في ال marché، كتعرف راسك فين واقف، كتعرف راسك فين اشنو خاصك دير وشنو هو ال niveau de l'évolution اللي خاصك توصل ليه. يعني خاصك تقول OK، انا مزيان في هادي، ولكن بنادم كيدير هادي وهادي وهادي، وخصني انا نجمع راسي وخصني évoluer. وال réseau، هادشي كامل داير على ال réseau، حيت كما كان التخصص ديالك، ال réseau غينفعك وغتحتاجو غدا، اليوم ولا غدا غتحتاج ال réseau. ودويت على ال réseautage اللي بسبب parascolaire، حيت ملي غتكون première année حتى ال troisième année ولا حتى ال cinquième année ديالك، راه كتبني في واحد ال réseau، ملي غتكمل 5 سنين غتحس ب l'impact ديالو. انا الصاد كنقول لكم، الدري صاحبي اللي بسبابو خدمت في 2019، محمد الشافعي، dédicace ليه، في كندا دابا. هاد الساط هذا كان ديك الساعات كان team leader ديال GLM FST سطات، وانا كنت team leader ديال GLM FSJS سطات، وكنت كنعرفو de loin، mais تلاقينا في واحد la compétition ديال Startup Weekend خريبكا في 2014. وفي هذيك Startup Weekend خريبكا عرفتو انه team leader وهذا، لا تعمقت انا وياه، كنت عارفو team leader mais تعمقنا اكثر، ولا صاحبي، ولا او ليو، ça va؟ كلشي بخير؟ Ça va؟ راه غنجي I'm going to visit بيكاسو so soon my friend. قلت لكم سيمو منين عرفتو غاردينا هادشي راه في 2014. ها انتم جريو مع ال timeline اللي غنقول لكم، timeline ردوا مع البال. في 2014 ولينا صحاب. صافي هو كيقرا في l'FST، انا كنقرا في la fac économie، tranquille. كنتلاقاو في les compétitions ديال GLM، كنتلاقاو في les kick-off، كنتلاقاو في كاع les événements اللي كيداروا، ال startup weekend، اي خربيقه كدار كنا كنتلاقاو. گاردينا ديك l'amitié، دازت الوقت. Merci beaucoup حبيبي، الله يحفظك. والله الا صافي un moment ما جيناش لك القنت، ان شاء الله نتلاقاو so soon. قلت لكم في 2019، من 2014 عرفتوا، في 2014، 2019، 2019 هو كان كيستاجي في واحد البنكه وكان عندهم un besoin في ذاك الوقت. Merci beaucoup حبيبي، الله يحفظك. كان عندهم un besoin وعيط ليا، قال لي صيفط لي ال CV ديالك. صيفطو ليه، روكومونداني bien sûr، ماشي روكومونداني زعما دخلت كنشطح، لا، راه دوزت ثلاثة ديال les entretiens. راه كيسولوك، راه لا روكومونداك ولقاو في دماغك فيه التشاش والبرد، يقولوا لي صاحبك راه والو، راه عطيناه فرصه، دوزنا ليه l'entretien، ولكن راه الضبابه، راه لا يفقه شيئا في هذا. داز داكشي الحمد لله مزيان بخير وخدمت. Donc هو هذيك la recommandation اللي هو دار، pour moi شخصيا انا كتمثل لي 90%، 10% ديال انا شنو كنعرف ندير. علاش؟ حيت واخا نكون انا هو اللي حاكمها في ال marketing في هذاك الوقت، ياك، الا ما طلعتش عند هاد الناس اللي عندهم le besoin، c'est mort. الطروف فكرتيني، dédicace my friend سيمو. خلاص سيمو راه la famille ماشي friend، عشيري. انا شوف، انا كاع الدراري اللي صحابي اللي كنعرفهم اكثر من 10 سنين صافي la famille. قلت لكم واخا نكون كنطير، كل ما هو كنشوف في ال live وكنشوف في اللعيبه، كل ما هو كان les amis، الا قدرتوا تمشيو lien اللي خليت لكم ديال Kick باش ندوز ال Kick لا كان احسن. قلت لكم لا، كل ما هو روكوموند لهذوك الناس وليت visible عند هذوك الناس، راه ما كانتش غتكون، راه ما كانش كيفاش ندير انني نخدم معاهم واخا نكون حاكمه. Donc هذيك la visibilité اللي عطاني هو انا pour moi 90%، 90% باش انني لقيت هذيك الخدمة اللي انا كنت خدام فيها. وهنا ال réseau كيلعب. Donc انا في 2019، 2014 فاش عرفت شو، راه ما قلتش واحد النهار peut-être كتعرف، c'est le réseau وكتبقى الامور غادا بحال هكا. Donc tout ce qui est académique خاصك تميتريزيه، ما عندوش على هاد القضية دي sans faute، savoir-faire. Tout ce qui est parascolaire، savoir-être، savoir-vivre، savoir évoluer. نسيت شي لعيبه، savoir-être، savoir-vivre، savoir هي هذيك، صافي ما زقلتهاش. Donc هاد les trois، savoir-être كتفورجي ال personnalité ديالك، ال personnalité ديالك كتحك، حيت اي حاجه، حيت انت كتقرا وكدير ال parascolaire كتعلم تصاوب dossier sponsoring، كتعلم دير des réunions، compte rendu، عندك équipe كتجيري، كدير des actions، كتعلم دير plan d'action، كتعلم دير بزاف ديال اللعيبات اللي غديرهم غتحتاجهم après في الخدمة وما تقدرش ديرهم وانت كتقرا وما كديرش شي حاجة اخرى من غير القرايه. هادشي ما عمرك ما غتلاقى معاه. Donc كيكون عندك des compét، des présentations اللي خاصك تبريزونتي devant واحد ال jury في الاخر العام. Donc هادشي كامل كيفورجي la personnalité ديالك، وهذاك ال volet ديال ال soft skills كتاكلو مزيان. في ال soft skills كيولي عندك ال soft skills كتكون ضابطهم ديال بصح. Donc هنا و كيما قلت قبيله، savoir-vivre، savoir évoluer، تا هما هاد les deux volets تا هما راه كيديفلوباو. Donc غنبقى نقولها ونعاودها، ال parascolaire ضروري ضروري جدا.